دراري السلام عليكم، معكم بايكر أزد في نوع فيديو. اليوم عندنا هاد الانتيزيروسات البروبليم اللي فيها ما كتسمعوش ملي كتسيريو ما كتعطيش هداك القطيع ديال الرونفلاج، يعني داك الحس ديال الرونفلاج العادي كما كيكون في اي موتور. وهاد المشكل هذا حاجه عاديه كاين في البابيون، غادي نشوفو هنا بالدياغنوستيك كيتحل بابيون بزاف. ونورمالمون خصو يكون يعني حدو، يعني في العادي خصو يبقى في 45-50، يعني هكا 45 48-50، يعني في هاد الارقام هادو. وهاد لي دوني هادو كيعطيهم لنا بطبيعه الحال لو كابتور دو بوزيسيون دو بابيون، هو اللي كيعطينا شحال راه محلول البابيون. على ايين المهم صاوبنا المشكل، المهم عطيناها 49. غادي تشوفوا الرونفلاج كيفاش تبدل على بركه الله. واحد القضيه، هذا الشيء راه كيتصاوب ميكانيك ماشي الدياغنوستيك غير كيعاونني باش يعطيني داك لافيشاج، يعني يعطيني داك الطابلو نيميريك تما باش يعطيني داك الشيء اكزاكت.